السلام عليكم. Donc نكملوا دائما في السلسلة ديال الايمان قادسي. هاد صاحبنا هذا راه تبارك الله خدام. اليوم عندنا مع هذا المثال تاع الفيديو هذا. Donc هنا ما غاديش نمشي تقريبا نفس الحاجه، ولكن غادي نبدلو شوية ال prompt، هي تقريبا متقاربة ليها. هنا في هذه الحالة ال prompt هي هذه: man using his phone in dark room near a lamp. المهم مجموعة من المحاولات عطاتنا هاد l'image هادي. Donc غادي يكون واحد ال zoom على هاد la scène هادي، وهذا غادي يكون تيتحرك. Donc ندوزو ال Photoshop. Alors هنايا كتكون عندنا هادي هي la scène. انا طبعا حيت بغيت ندير zoom فهو اختارت انه تكون la scène عندي كبيرة شي شوية باش ما تكونش عندي la scène قصيره. فانا كبرت ال frame، يعني C، donc عادي crop tool كبرتها. Une fois كنكبر كنقدر نزيد. اول حاجة بعدا عدلت اللابتوب، قطعته بال masque. Après قطعت ال personnage حتى هو قطعته. Donc après حاجة اخرى غادي نعزل هاد ال window ديالي، ال window هنا ديالي. فانا ماسكيتها من la scène principale اللي عندي، ماسكيت هادشي بحال هكا وبديت كنزيد فيه، كنزيد في هنايا وكنزيد هنايا. Donc هنا بقيت كنزيد في الطروفه، هانتوما طريفات هكا طريفات، بقى كنزيد طريف طريف، كنزيد كنزيد كنزيد. المهم كنختار مثلا، نقدر نختار هنايا طرف بحال هكا، كيخرج ليا فيه كنجينيري كيعطيني واحد. المهم هنا هادشي ما كيبانش، داكشي زدت انا هادي هنا باش يبان اش كيعطيني. هانتوما شفتو كيتزاد صافي بحال هكا، وكنبقى كنزيد كنزيد حتى كنبقى تنقاد هادو. هنا راه عندي bien sûr فاش كتكليكي على هادي راه كيعطيك les choix شنو وحده فيهم. صافي كنبقى نحاول بزاف المحاولات، وفي الاخر كيكون عندي هاد la scène هادي. Bien sûr هادشي انا ضويتو باش يبان، ولكن هو راه تكون بحال هكا. Donc هنا حنا جينيرا عندنا ال window. Donc هاد ال window كتكون هي هادي معها لابتوب. هذا هو ال premier plan. عندنا l'arrière-plan، l'arrière-plan هو المدينه. Donc هو المدينة اللي بغينا نديرو عليها ال zoom. Bien sûr بحال كي درنا في ال tutoriel الثاني، خص يبان لينا واحد la profondeur. باش يبان لنا la profondeur خصها تكون هاد المدينة هادي خصها تكون بعيده، باش هكا يمكن نقدروا نديرو نخلقوا داك ال fake depth. اش درت موراها؟ خصنا المدينة تكون، خصنا هاد المدينة هنا، هادشي اللي تحت هنا خصو يبان، خصنا نشوفوه. Donc انا كنحيد هادشي. Donc هنايا كنوريكم واحد partie par partie. شفتو هنا انا حيدت الماسك هنايا وبديت كنجينيري البارتيات. نختار مثلا هنايا طرف، مثلا غنجي هنا مع بحال هكا وغادي ندير générer. Voilà كيعطيني مثلا هذا، كنبقى نلعب. مثلا عطاني هذه مزيانه مثلا. Bien sûr انا غادي نحيد هادشي باش ما نخربقش ال fichier After Effects. Mais voilà هو بحال هذاك اللي عطاتني، وكنبقى كنزيد بحال هكا حتى نعمر هاد الفراغات كاملين. هنايا عمرتهم ولات عندي مدينة بحال هكا. دابا بقى ليا هاد الطرف هنايا، هنا خصو يتزاد حتى هو. اختارت عاوتاني هادي، نختار مثلا من هنا contrôle shift I l'inverse، كندير generative fill générer عاوتاني. Voilà كيعطيني هادي. هانتوما راه كتبقى كتبدل تطيح في شي حاجة اللي هي مناسبة. Donc finalement بقات هاد الاولانية. Donc ها ال city view ديالنا، فوق منا كاين ال window ديالنا، فوق حداهم هنا تقريبا هنا لا هنا ما بدلتوش لحقاش هذا ال personnage غيبقى هو ال window في نفس ال plan. ها ال personnage ديالنا. Donc ندوزو After Effects. Donc حنا في After Effects. Donc هنايا انا déjà امبورتيت les fichiers ديالنا، امبورتيتهم. ها la scène ديالي ها هي. عندي هنا scène HD عادية، هنا la scène principale ها هي. Donc في الاول كنبداو انني كنكون عندي l'effet هذا ديال transition، هو نفس l'effet اللي كان في ال tutoriel الاخر، فقط هنا خديت واحد light leak من Mr Horse تكلمت عليه في ال tutoriel اللي قبل منه. هنا خديت وحده من هذوك ديال stock ديال التلفازات القدام، ها هما هنايا من داك stock اللي تيشارجيت خديتها. Donc درتها color dodge curve باش نقص من داك ال noir، حيدتو ال curve هنايا واحد شوية هبطتو شي شوية، ودرت لها sharpen sharpen باش يبان شوية ما تضبط، كنت بغيتها تكون شوية plus claire. Sharpen 14. Donc هذا sharpen ها هو. Okay، الدخلة الاولانية بالزربه دخلات عندنا ال mouvement ديالنا هنايا. انا ندخل la scène principale. شنو عندنا في la scène principale؟ Donc هنا عزلتهم انايا déjà، importيتهم وعزلتهم. هنا عندنا عزلت la scène ديال المدينة بوحدها précomposée، وعزلت ال personnage مع اللابتوب بوحدو هما. وهنا عندنا كاميرا دايرة zoom، كاميرا كدير zoom عادي، كتدخل zoom position صافي كتدخل. Donc هنا انا كيفاش animيت ال personnage؟ Bien sûr هنا عزلت هنا ال laptop parce que déjà عندنا ال fichier ديالو معزول. ال personnage بال puppet بحال في ال tutoriel الاخر. الا ما فهمش شي واحد يشوف ال tutoriel الاخر، نفس المنهج تقريبا. ها هما les points ديالي كاملين على هنايا، وهنا على يدو حتى هي كتحرك. ال personnage ديالنا كيفاش كيتحرك؟ يكون هكا بحال كيكون ثاني ظهرو وكيعاود يهز ظهرو. هو هذا راه كيتحرك هنا، يديه هنا، يدو تتحرك عاديه، ما عندناش بزاف ديال déformation، ما تيباناش بزاف. اللابتوب تقريبا ما عليهش حتى شي حاجه، عادي اللابتوب ما قستوش. Donc زدينا هذا. شنو زدت عليه؟ زدت عليه واحد هذاك l'effet اللي قلت لكم تاع create guardrails، زدتو هنايا. Alors باش يبان مزيان، باش كيعطينا واحد هاد l'effet ديال الضو اللي داخل هكا ضارب في وجهو. ها هو نفس تقريبا هذاك بحال قبيلة هذاك ال tutoriel الاخر، تا هو نفس les valeurs 870 واحد 3، وهذه كتبقى كتحرك هاد la valeur هادي، هي غادي كتنقص واحد 43، واحد 57، واحد 2، باش هاد الضو كيبان بحال كيضرب فيه. Exagéré bien sûr، هو راه ماشي بحال هكا تيكون، ولكن exagérناه باش يبان. عندنا city view، قلنا اشنو زدنا عليها دابا هاد la scène باش نعطيوها شوية ديال الحياه. ما درتش هاد المرة بحال الاخرى، بقيت كندير الضوء في هاد البالي، زدت واحد ال night sky. ال masque غادي نحيدوه باش يبان لكم هنايا الشهب. انا كيهمني غير الشهب بصراحه، وشوية النجيمات كيتحركوا هما اللي كنت بغيت. Donc درت على واحد ال masque، عزلت غير هاد la partie، ها هي. Donc هذه هي اللي زدتها هنا. Bien sûr هادشي ما كاينش في هاد la scène هادي، ولكن puisque حيت générينا image مختلفة درت على هاد اللعيبات. زدت عاوتاني هادي parce que انا مبغيتش هادشي تبان لينا بزاف، حيدت هاد l'effet، درت لها curve هنا، هبطت هادي مزيان باش يبقى يبان لي انا غير الشهوب والنجيمات. وهنا add bien sûr عاديه، ال masque، عزلت هاد la partie. Donc هاد la partie شوية اللي كتبان على حساب ال city، ها هي هنايا، هاد شوية هنايا، وكيجينا هاد l'effet ديال جينا هاد l'effet بحال كنديرو عليه zoom، وكي بحال كيهبطوا هاد الشهوب تيهبطوا. Donc هادي تقريبا نديرو واحد l'animation rapide نشوفوها كي دايره. Voilà، donc هو كيتحرك هنايا وهادوك الشهوب كيطيحو، كيحرك يدو، كاين شوية ديال الضو ديال اللابتوب. المهم شوية ديال الحياة كاينه فيها وصافي. La scène كتكون سريعه، ما فيهاش بزاف، مع bien sûr مع ال voix off وكلشي راه ما كتبانش. كندوزو la partie اخرى، هي ال texte. ال texte هي هذه 4 hours كتحرك، ندخلو ليها نشوفوها. Donc اول حاجة كنبداو بها هي هاد la ligne هادي، قبل اي effet. هذا un trait، فهمتي؟ شهر كتجرب بحال هكا بحال هكا عادي. Déjà عطانا هذا parce que stroke، درت ليه هذا هاد linear gradient. Déjà حيت déjà كاين، راه نمسحوه باش تشوفوه. المهم linear gradient ها هو، كندخل edit gradient، درت ليه هاد الاحمر وال rose basique داكشي، فهمتيني؟ والزرق ها هو هنايا. نبقاو نلعبو بهاد اللعيبات، هاد ال end point ولا فهمتيني، نبقاو نلعبو بهم حتى تحوف شي لوين زوين هكا. شاو الزرق هنايا مثلا، حنا كاع نزيدو شوية الزرق هنا par rapport هاديك دايره. انا كاين كاع في الاخر زرق، صافي ها هو في الاخر زرق هنايا، زرقوا القضية شوية ها مثلا ياك. وعندنا هنايا باش animيناه، كاين بزاف les façons باش تقدر تanimer هذا، تقدر تanimerه بال trim path، لكن انا درت ليه واحد l'animation simple على هذه، كيتحل وكيتسد بحال هكا. Animيتو بسميتو transform، ماشي transform هنا scale، صافي. هنا في الاول كيكون zéro، من بعد تيولي 100، ها هو zéro 100، وهنا عاوتاني 100 zéro. وعادي درنا ليه هاد ال graphe، فهمتيني؟ جريت هادي باش يكون تيبدا بالزربه ويسالي وصافي. Donc الا درنا ليه واحد l'animation rapide نشوفوه. موراها زدت عليه l'effet، زدت عليه واحد ال Gaussian blur، ها هو ضببتو شويه. علاش؟ parce que دابا هذا فيه واحد l'effet، المهم payant، فهمتي، بالفلوس. ما عنديش انا داك l'effet. درنا شي حاجة كتشبه ليه، Gaussian blur، وزدنا عليه ال glow، صافي عطانا كيشبه ليه. ما يكونش 100% الناس اللي عندهم الشوف مجهد، ولكن هاد الساعة قنعنا هادشي. زدنا ليها ثاني دابا هاد l'animation، هاد ربعه. هاد ربعه هنا كيفاش تانيما؟ هي يجي هذا كيدخل، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، كتكتب بحال هكا وكتانيما. donc هادي حتى هي شنو درت ليها؟ خديت انا هاد الرقم ببساطة، كتبت واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، ودرتو كيتحرك. position كان هنا، بقى غادي توصل حتى لهنا ويرجع عاوتاني. فهمتيني؟ ها هما نشوفوها. هي خديت هذا وانا ندير ليه ماسك، فهم ماسك ديالي، les masques هنايا هو تيخرج ماسك، جبتو معاه الحافة هادي، ها هو خارج كيتا كيو. زدت عليه ال glow، bien sûr ال glow هنايا راه بقيت كنلعب في هاد les valeurs. هنا درت هنا 57، 29، حيت دابا كنت درت شي glow par défaut ما يعطيكش هاد، هنا كيعطينا هاد الشيء بحال هكا. بقيت كنلعب على هادو تا لقيت هادي la valeur كتشبه لهادي شويه، 57، 29. donc الربعة ديالنا شنو موراها؟ عندنا H كتطلع من الفوق وتهبط، texte 12 مليون، 12 minutes، 4، 19 minutes، هادي كتطلع وهاد ال texte. alors هنايا كيفاش درنا لهادي تهبط بحال هكا؟ كيفاش درنا لها هنا؟ انا غنعاود نديرو texte جديد. مثلا غنديرو مثلا هادي بغيناها تهبط من هنايا، شنو كنجيو هنا animation، غنديرو position ديالنا، فغادي تكون هنا principalement، وغادي نكون تطلع تجي من الفوق. هي غادي تكون طلعت من الفوق ديالو هنايا. Donc هي غتجي بحال هكا، voilà. Donc après كما شفنا هنايا هي كتجي في الاول مضببه وكتهبط. المهم انا درت لها هذاك ال blur هنايا كتهبط. نجي لهنا في هذا l'animateur كنختار blur، sélecteur blur. Donc هنايا naturellement هي راه كتكون هنايا sharp وهنا blurred واحد شوية بزاف، كنديرو شي 6. Donc كتهبط كتوضح بحال هكا. هادو ندير لهم easy ease كما القاعده. صافي، donc نشوفوها كي جات. انا ندكر واحد شوية هاد ال blur باش يبقى يبلور شي شويه، عاد يجي. Donc هنايا بخي غادي نزيدو واحد الماسك هنايا، ماسك على هاد العبارة هذا هكا، نجيبو مع هاد الحافة هادي. كي الا درنا ليها العكس، نديرو ليه subtract. هادي هي l'animation ديالنا. Donc هادي هي نفس l'animation، كنحيدو هذا بعد ما نديرو به parce que شفنا كيفاش. هادي هي l'animation باش درنا ال H وباش درنا لها ال texte. Donc هذا ال texte ديالنا، ال texte ديالنا. Donc finalement هادي هي l'animation. Voilà، donc هذا هو ال tutoriel الثالث تقريبا من السلسله. هاد المرة ما حاولنا ما نديروناش ماشي نفس الحاجه، مختلف عليه شوية ولكن نفس ال principe. Donc هذه فقط باش بالنسبة للاخوة اللي تيسولوا على كيفاش كتستعمل ال AI، فهذا واحد الاستعمال اللي هو صراحة مزيان. ال AI كتاخذ صوره من ال AI وانت après كتفرق ال background وهذا وكتبقى تجينيري ب Photoshop، يعني كتنوع ب les outils باش كتكون عندك واحد la scène finale اللي هي commercialement تقدر تبيعها. هذا ما كان. وقولوا لي الا بغيتو اش من tutoriel ان شاء الله نتكلموا عليهم، عندكم شي فكرة حطوا لي في ال commentaire.